بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله، وعلى أهل بيتك المظلومين، لعن الله الظالمين لكم من الأولين والآخرين. الصلاة والسلام عليك سيدي يا أبا عبد الله، يا باب الرحمة ونجاة الأمة، ما خاب من تمسك بكم، أمن من لجأ إليكم، يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. وأعظم أحداث الزمان مصيبة تذوب لها صم الصخور، الجلامد أيمسي حسين بالطفوف مؤرقا، وطرفي ريان من النوم راقد، ويمسي صريعا في العراء على الثرى، وتوضع لي فوق الحشايا الوسائد، ولم أر يوما سيم خسفا به الهدى، وهدت به أركانه والقواعد، كيوم حسين والسبايا حواسرون، كيوم حسين والسبايا حواسر، تشاهد من أسر العدا ما تشاهد، تسير بها نحو الشئام شواخصا، وتطوى على قتب تطوى بهن الفدافد. بعد أيها الشاعر، هذا اللي ألم قلب كل موالي، وتضرب قسرا بالسياط متونها، بنات رسول الله ذولا، وتضرب قسرا بالسياط متونها، وتنزع أقراط لها وقلائد، من حال خدر معودة 70 رجال، ماني يا خويا معودة بركوب الجمال، في النار
ناس ما حد نال خدر بكل الأكوان، ولا مثل حظي بعد نالت النسوة. شبيد على حظي والدهر يا حسين خوان، دهري فجعني بذبحتك يا شيخ الرجال. متحيرة يا حسين ومدري وين أولي، أخبرك يا خويا صرت في ولية خولي، أنا حرمة وغريبة وما أحايد عندي من أهلي، كبدي صلتها يا الأخو حنت الأطفال. جابوا الهزل يا حسين لينا ورادة ونشيل، ويظل جسمك بالثرى من غير تغسل. وش حيلتي وانا وحرام واطفال وعليل، وانا العزيزة ما تعودت بركوب الجمال. إنا لله وإنا إليه راجعون. ورد عن إمامنا أبي جعفر الباقر عليه السلام أنه قال: حدثني أبي عن أبيه الحسين عليهما السلام أنه قال: وضع رسول الله صلى الله عليه وآله يده على كتفي وقال: يا حسين، يخرج من صلبك رجل يقال له زيد يقتل مظلوما، فإذا كان يوم القيامة حشر وأصحابه إلى الجنة. حديثنا عن شخصية عملاقة وشريفة وعارفة من الشخصيات التي أجمع المحققون على سلامة معتقدها وحركتها وفقهها، شخصية زيد ابن الإمام زين العابدين عليه السلام، وذلك من خلال محاور 4. المحور الأول البطاقة الشخصية التعريفية لهذا الشخص العظيم. هو زيد، وقد كانت له أم يقال لها حوراء، وهي جارية أهداها المختار الثقفي رضوان الله عليه إلى الإمام السجاد عليه السلام، فولدت له زيد. كان الإمام يصلي صلاة الصبح ثم كان يعقب، فجيء له بهذه البشارة وهو ميلاد زيد. الإمام أخذ القرآن، فتح القرآن، وإذا الآية: وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما، ثم أغلق القرآن، فتحه مرة أخرى: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. ثم قال عليه السلام: هو والله زيد، هو والله زيد. وهذه الكلمة تعني أن الإمام كان يعلم أن الله سيرزقه ولد ذكر واسمه زيد، ولو للرواية التي ذكرناها في المقدمة أن الإمام
الحسين عليه السلام، وضع الرسول صلى الله عليه وآله يده على كتفه وقال سيخرج منك أو يخرج منك أو من صلبك رجل يقال له زيد. إذن التسمية موجودة من قبل رسول الله صلى الله عليه وآله. ولد سنة 80، يعني بعد واقعة الطف ب19 سنة، وقيل سنة 77 أو 78 على اختلاف الروايات، لكن يبدو بأن الأرجح أن مولده كان سنة 80، وعاش 42 سنة فقط، ومضى شهيدا سنة 122. هذا الرجل كان حليف القرآن، يعرف بين الناس بأن زيد حليف القرآن، حيث كان دائما يقرأ القرآن. وهو قال رضوان الله عليه، قال لقد صاحبت القرآن 13 سنة أقرأه وأتدبره. ثم أيضا يلقب باسطوانة المسجد. أنت تسمع واحد يلقب بحمامة المسجد، بس لما جاءت له الرئاسة قال وداعا يا مسجد. زين، اللي يقول حق أم الدرداء لما قالت له سمعت أنك تشرب النبيذ، قال حتى الدماء شربناها يا أم الدرداء. لكن زيد يلقب باسطوانة المسجد، ذلك لكثرة ركوعه وسجوده وقيامه وقعوده وصلاته، وكان يصلي صلواته وين؟ في المسجد. وإحنا لما نذكر هالأمور هذه صير حافز إلنا لقراءة القرآن دائما، يعني ما يمر علينا يوم ويكون القرآن هاجرينا، هذا عيب. نعم، يكون نقرأ القرآن. وكذلك علينا أن تكون صلاتنا وين؟ في المساجد، قدر الإمكان نصلي فرائضنا في المساجد، لأن يوم نوضع في قبورنا نشوف اللي يصلي المسجد غير اللي يصلي ببيته، أجر عظيم. فكيف إذا كانت صلاة جماعة لا حصر لثوابها ولا عد. المحور الثاني يتعلق بمكانة زيد. احنا ما نعرف مكانة شخص وقيمته، نعم، إلا من خلال جهتين. الجهة الأولى تعريف من المعصوم، يعني المعصوم هو اللي يقول فلان نعم له هذه ماذا أو هذا الشأن وهذه المكانة، أو نسمع من لسانه اعترافا بمكانة الأئمة عليهم السلام وأنه لا يقاس بهم أحد. من هالجهتين نعرف مكانة الرجل وقيمته. نعم، لا تعرف قيمة الرجل بتأليف أو بصدقة أو بتظاهر بصلاة. ترى المعرفة هي المهمة. ما أقول لك أنا الصدقة مو مهمة ولا الصلاة مو مهمة، لا، ولكن قيمة الرجل ليست بكثرة الصلاة. يمكن يكثر الصلاة وهو منافق، يكثر الصلاة وهو خائن، يكثر الصلاة وهو سارق، يكثر الصلاة وهو غير عفيف. لكن لما يكون عارف بالأئمة عليهم السلام، نعم، عارف بالأئمة أو شهادة من المعصوم أن هذا له القيمة الفلانية، هنا تتبين مكانته. فعلى سبيل الجهة الأولى تعريف الأئمة عليهم السلام بزيد، مثلا الإمام الصادق عليه السلام له عدة شهادات في حق زيد، فهو القائل عليه السلام رحمه الله، يترحم على زيد، رحمه الله لقد كان مؤمنا، شوف الصفات، وكان عارفا، وكان عالما، وكان صدوقا، ثم قال ولو ظفر ماذا لسلمها لأصحابها. يعني لو ظفر بالأمر والملك ماذا جابها إلنا. إذن الإمام قاعد يشهد له بهذه الصفات الأربع: الإيمان والمعرفة والعلم
وماذا؟ والصدق، صدوق كثرة صدقه. ولما ورد له شهادته، خبر شهادته، قال الإمام الصادق: إنا لله وإنا إليه راجعون، إني أحتسب عمي زيد والشهداء ممن كان معه وهم كشهداء استشهدوا مع رسول الله وعلي والحسن والحسين. إذن عرفنا قيمة زيد، مو من قال فلان وفلان، هذا الإمام الصادق يحكي بهالكلام. ويقول عليه السلام: لعن الله من سمع واعيته فلم يجبه. وهذه مقام يعني عظيم. ترى بعض أبناء الأئمة عليهم السلام قاموا بثورات، لكن الأئمة ذموهم. زيد ابن الإمام الكاظم أخو الإمام الرضا مذموم في قيامه بالثورة. إبراهيم ابن الإمام الكاظم مذموم في ثورته. فلان إيش كثرهم. لكن زيد لا، هذا شاور الإمام الصادق عليه السلام وأعطاه الضوء الأخضر سرا، وهذه من الأسرار اللي ما يجوز إذاعتها في ذلك الوقت. ويقول الإمام الرضا عليه السلام في مكانة زيد، يقول للمأمون العباسي: إن زيدا كان قائما طلبا للرضا من آل محمد وسلم على محمد. ثم قال: ولم يدعي شيئا لنفسه، مو هو يريد يصير ويكون نفسه، لا، إنما هو من أجل محاربة الظالمين بإشارة من الإمام المعصوم. وهذا معنى مهم، أنه مو كل واحد يحمل راية يقول أنا ضد الظالمين. نعم، ما ينفع هذا، لابد أن يكون مستند على قاعدة، قاعدة الأساس، وهي الإمام المعصوم أو الفقيه الجامع للشرائع. هذه الجهة الأولى. إذن مكانة زيد تتبين من شهادة إمام معصوم بقيمته ومكانته. الجهة الثانية: أنت يا زيد إيش عندك، شو تعرف عن الأئمة عليهم السلام؟ نعم، الإمام الصادق قال مقالته ومقالاته فيك، أنت ماذا قلت؟ الإمام زيد قال عدة مقولات. قال: إن الله عز وجل جعل في كل زمان حجة، وإن حجته في هذا الزمان، زمان يعني هو ابن أخي جعفر الصادق عليه السلام، لأن هو أخو الإمام الباقر. نعم، فيقول ابن أخي الإمام الباقر الذي هو الإمام الصادق هو الحجة. وإذ واحد لما يعرف أنه هذا الحجة وأن الأئمة الاثني عشر هم حجج الله، بعد شنو وراء؟ يقول الإمام الصادق عليه السلام ذات يوم لأبي بصير، نعم، قال له: إذا عرفت لا يضرك الأمر تقدم أو تأخر، وما يحتاج لك لا إلى معجزة ولا إلى كرامة، ما يحتاج. أنت ما دمت تتيقن في قلبك أن هذا هو الإمام ماذا؟ الحجة المعصوم من قبل الله تبارك وتعالى. بعد ذات يوم يقول: من أراد الجهاد فإلي، يقول زيد من أراد الجهاد فإلي. وهذه إشارة أنه ترى الإمام الصادق ماذا؟ هو اللي أشار إلي أن أكون مجاهدا وأنتم تبايعونني. من أراد الجهاد فإلي، ومن أراد العلم فإلى من؟ فإلى ابن أخي جعفر. يقول العلم لا تدورون عندي، لا، دوروا عند جعفر بن محمد الصادق. هذه أيضا يدلل على معرفته، وهذا يدلل على قيمته العظيمة ومكانته. واحد اسمه سليمان بن خالد، رجل عارف بزيد وعارف بالإمام الصادق، لا يوازن زيد بالأئمة عليهم السلام أبدا. نعم، وهذا خط أحمر لا يقاس بنا أحد.
لا يكون واحد يجي خربط يقول إيه فلان نعم يشبه الإمام الفلاني، أو فلان ماذا حسن عصره أو حسين عصره، أو فلانة نعم فاطمة الزهراء، فاطمة زهراء زمانها أو زينب زمانها. ما عندنا هالكلام، ما عندنا وحدة تقاس ولا ب5%، نعم ولا ب5 بالألف، ولا 1 بالألف، ولا 1 بالمليون بالإمام المعصوم أو بالزهراء عليه السلام. فإذا لا يكون يتغشمر علينا واحد يقول لا فلان عظيم، فلان بمكانته هو حسين زمانه، هو حسن زمانه، هو زين عابدين زمانه، هو باقر زمانه، هو صادق. ماكو هالكلام، ماكو هالكلام. عندنا 14 معصوم، ماكو غيرهم، ماكو غيرهم، نعم لا بزمان هذا ولا بأي زمان آخر. إذا احنا نقول الأئمة عليهم السلام أفضل من الأنبياء، يجي واحد يقول أن فلان ماذا يشبه الإمام، شو الكلام هذا؟ ما نقبله، لا نجامل على حساب الدين. زيد ماذا يقول هذا سليمان بن خالد لما جاء له رجل قال له أسألك عن زيد أهو خير أم جعفر، لأن كانوا يعيشون بزمن واحد. نعم الإمام الصادق وزيد، وين الأفضل؟ أين الأخير؟ زيد أم صادق أم جعفر الصادق؟ ايش قال له هذا العارف سليمان بن خالد؟ ايش قال له؟ قال إن يوما واحدا لجعفر خير من زيد في زمانه كله. وهذه هي الحقيقة. زيد له مكانه، بس لا تقيس تقول وين الأفضل وين الأخير، ماكو قياس أساسا. نعم هذا الرجل راح للإمام، لا راح لزيد، كان زيد واقف بجهة ثانية، نعم كأنما يريد يشحنه ويريد يقول له ترى هذا هالشكل، يقول ترى أنت مالك قيمة. قال له هكذا يقول سليمان بن خالد. فقال له زيد إن جعفر إمامنا في الحلال والحرام، يعني كلامه صحيح، أنا شنو تقيسوني بجعفر بن محمد؟ من خلال هذا نعرف قيمة ومكانة زيد. إذن عرفنا قيمة ومكانة زيد من خلال جهتين: شهادة المعصوم، وأيضا هو اعترافه بأنه لا يساوى ولا يقاس بالأئمة عليهم السلام. هذا تمام الكلام في المحور الثاني. أما المحور الثالث فهو منهجه وأتباعه. ترى الإمام زيد ما عنده مذهب خاص، ما عنده منهج خاص، لا في العقائد ولا في الفقه. يعني مثل ما الإمام الصادق لهم أهل البيت لهم منهج، هو هم بعد إلى منهج خاص. لا، منهجه منهجهم، عقائده عقائدهم، فقهه فقههم. ما كان يقول الصادق يقول أنا أقول، ما كان يقول ماذا الباقر يقول وأنا أقول، ماكو هالكلام عنده في منهجه. إذن ما عنده منهج خاص في علم كلام أو في فلسفة أو في عقائد أو في فقه، أبدا. هو في طول ما يقوله أمير المؤمنين والحسن والحسين والسجاد صلوات الله عليهم والباقر والصادق، وليس في عرضه. لكن مع الأسف استمر ماذا أتباع زيد، وهذا تلتفت إلى جيدا، استمر أتباع زيد على منهج أهل البيت وخط أهل البيت إلى سنين قليلة، ثم بعد ذلك غيروا وبدلوا وسووا منهج وربطوه بمن؟ بزيد، فسموا بالزيدية. إذن الإمام زيد ما عنده منهج خاص يختلف عن منهج أهل البيت كما حاول البعض يصور، لا، إنما هؤلاء الأتباع شوية شوية نعم تأثروا بالمدارس الأخرى، وطلع عليهم واصل بن عطاء، نعم وهو من أئمة المعتزلة، وعمر بن عبيد وهو من أئمة المعتزلة، واندسوا بأفكارهم وتوجهاتهم وين؟ في أتباع زيد، وأثروا عليهم. إذا نقرأ إحنا الآن منهج الزيدية المنتشرين
في اليمن وغير اليمن منهجهم على غير خط أهل البيت عليهم السلام، رغم أنهم يتفقون مع الشيعة الاثني عشرية أنه ماذا؟ أن الرسول صلى الله عليه وآله أوصى بأهل البيت، أوصى بالثقلين. زين، الثقلين منه؟ قالوا علي والحسن والحسين، ذولا أوصى بهم رسول الله صلى الله عليه وآله. زين، واللي بعدهم؟ قالوا لا، ما عندنا أئمة بعدين إلا زيد. زيد هو الإمام اللي بعد الإمام السجاد. بل حتى الإمام السجاد مو واضح اعترافهم به. ليش؟ لأنه لم يجاهد. شرط الإمام عندهم أن يكون حاملا للسيف. علي حمل السيف، الحسن حمل السيف، الحسين حمل السيف، ذولا والنعم منهم. أما السجاد عنده صحيفة سجادية وعنده كلامه، ما حمل السيف، ما يعترفون به، يعترفون بزيد ابن الإمام السجاد. زين، مو النبي قال أوصى بالثقلين، والثقلين من ضمنهم السجاد والصادقين والكاظمين. شلون يعني؟ وينهم راحوا؟ ما يعترفون بهم، ما يعترفون بهم، يعترفون بأناس لا قيمة لهم وأنهم هم الأئمة. زين، الإمام المهدي شو تقولون به؟ يقولون نعم نعترف بواحد اسمه المهدي يخرج في آخر الزمان يملأ الأرض قسطا وعدلا كما ملئت ظلما وجورا، لكن مو هذا المهدي اللي أنتم تعتقدون به الشيعة الاثني عشرية اللي تقولون أنه ولد وأنه معصوم. لا، احنا ما نعتقد لا بعصمته ولا بولادته ولا بغيبته، وأنه ليس من أولاد الإمام الحسين بل من أولاد الإمام الحسن. شوف، إذن لا تقول والله الزيدية هم شيعة مثل الاثني عشرية، لا، ذولا بطريق وذولا بطريق آخر. حتى في العقائد الأساسية أكو اختلاف في الوعد والوعيد، في المنزلة بين المنزلتين، في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وهذا يحتاج تفصيل ما إلى وقت الآن. زين، هذا بالعقائد. زين، ممن يأخذون إذن عقائدهم يأخذون من المعتزلة، من المعتزلة، حتى تعرف بأن المذهب الزيدي مذهب خليط مزيج، منا شوية ومنا شوية ومنا شوية، وزيد بريء من هذه الأمور وهذه الامتزاجات. وفي الفقه يأخذون عقائدهم أو فقههم من وين؟ من أبي حنيفة، ما يأخذون لا من جعفر بن محمد الصادق ولا من الباقر ولا من أمير المؤمنين، لا، يأخذون من المسانيد والصحاح الموجودة الآن، وهذا فقه حنفي. هؤلاء هم الزيدية، هؤلاء هم أتباع ماذا؟ اللي يدعون بأنهم أتباع زيد. نعم، وزيد شيء وهم شيء آخر. زيد على خط الأئمة معتقدا وفقها ومنهجا، وهم على خط آخر. حتى أن بعض علمائهم أخذوا مسند زيد. أكو كتاب اسمه مسند زيد، عبارة عن أحاديث نقلها عن رسول الله، عن علي، عن الحسن، عن الحسين صلوات الله عليهم أجمعين. هم قاموا فسروا هذه الأحاديث حسب منهجهم وليس على حسب منهج زيد. هذه إذن المحور الثالث. عرفنا ماذا؟ منهج زيد، أنه ليس له منهج خاص. نعم، وعرفنا أن له أتباع من الطراز الأول، ذول اللي تمسكوا إلى فترة بسيطة، بعد ذلك ذهبوا، جاء بعدهم من أدخل مناهج منحرفة ماذا؟ في حق زيد. وإلى الآن موجود الزيدية، نعم، في المغرب وفي طبرستان، وموجود في اليمن بشكل واضح. زين، وإحنا عندنا أن الذي ينكر نبيا من الأنبياء من 124,000 نبي كأنما أنكر الأنبياء، ومن أنكر إماما كأنما أنكر الأئمة، وهم مو إمام ولا 2 ولا 5 اللي أنكروا، أساسا ما اعترفوا إلا ب3 فقط. أما المحور الرابع والأخير وهو شهادة زيد في مثل هذا اليوم، وقيل يوم 2 وقيل يوم 3 من شهر صفر سنة 122. نعم، استشهد زيد عليه الرحمة، ذلك بعد أن بايعه 15,000 بايعوه. نعم، ثم قام ضد هؤلاء الطغاة
وحارب هؤلاء المؤمنون معه وثبتوا معه، ولكن بعد ذلك الكثير منهم هرب شيئا فشيئا، لا سيما لما رأوا زيد يقاتل لوحده، ما أكو أنصار، مو أنتم صيروا أنصار إلى، لا، هربوا. نعم، استشهد من استشهد معه، وبقي تلك الليلة يجاهد مع لفيف قليل من أنصاره، إلى أن أصيب في جبينه الشريف بسهم وقع في جبهته الشريفة، وقد وصل إلى دماغه. جاءوا له بعد ذلك، أخذوه نقلوه إلى مكان، جاءوا له بالطبيب. نعم، وهو يتألم، قال له الطبيب: لئن نزعت منك هذا السهم تموت. قال: الموت أهون مما أجد من الألم، انزعه. نعم، فأخذ آلة ونزع السهم، فاستشهد عليه الرحمة، استشهد. نعم، مظلوما شهيدا. وما اكتفوا بذلك، أخذوا جماعته، نعم، دفنوه، لكن دفنوه وين؟ بمكان خفي، وقفوا الماء من النهر، حطوا أخشاب وجذوع وكذا، نعم، ودفنوه بأرضية النهر. ثم بعد ذلك ماذا؟ تركوا الماء عليه. أثار واحد يراقبهم، فذهب إلى الوالي في ذلك الوقت من بني أمية وأخبره، فأمر بنبش قبره وقطع رأسه، فقطع رأسه وذهب برأسه إلى المدينة وصلب عند مسجد رسول الله. شوف، هذه هديتنا إليك يا رسول الله، نقتل أولادك وذريتك. نعم، ثم أخذ ذلك الجسد الطاهر وصلب بأرض الكناسة في الكوفة، وبقي مصلوبا 4 سنين، 4 سنين منكوس. نعم، بعد ذلك ما دفنوه، إنما جاءت الأوامر أن خذوه واطحنوا جسده، نعم، ودقوه بالهاونات، ثم بعد ذلك ذروا هذه الذرات في النهر. لذلك زيد ما إلى قبر، زيد ما إلى قبر. نعم، ذر جسمه في الهواء، وكم له من الأجر العظيم. نعم، هكذا فعل وصنع بزيد ابن الإمام زين العابدين. أقول: سيدي يا زيد، صنع بك هذا. نعم، أخذ جسدك وعلق بأرض الكناسة، ولكن لم يوطأ بالحوافر كما وطئ جسد جدك الحسين. بعد لم يؤخذ لك نساء يطاف بهن من بلد إلى بلد، ما سمعنا. زيد أخذوا زوجته أو عياله وودوهم من بلد إلى بلد. بعد راسك وين ودوه؟ ودوه عند النبي صلى الله عليه وآله، عند المسجد. لكن رأس جدك الحسين طيف به البلدان، من الكوفة، نعم، إلى الشام، وطيف به في الأزقة. في مثل هذا اليوم يدخل برأس الحسين إلى الشام، وتدخل سبايا آل رسول الله إلى الشام. يا لله، يا للعقيلة زينب، ماذا صنع بك يا سيدة النساء في زمانك يا زينب؟ وإذا بها يدخل، نعم، بها على أرض، تلك الأرض يقول صاحبها: لما بدت تلك الرؤوس وأشرقت تلك الشموس على ربا جيروني نعب الغراب، فقلت صح أو لا تصح، فلقد قضيت من النبي ديوني. وإذا يشوف الرؤوس جاية والنساء على تلك الهوازل بغير غطاء ولا وطاء. التفتت سكينة، وقيل أم كلثوم، التفتت إلى شمر، الله، تقول له: أنا إلي حاجة أريد تقضيها إلي. عجيب، أم كلثوم بنت أمير المؤمنين من هوان الدنيا على الله، تقول لي: إليك حاجة يا شمر. ما حاجتك يا ابنة علي؟
قالت خذ هذا الرأس وهو رأس الحسين، نعم، وأبعده عن المحامل، أبعده عن النساء، فلقد خزينا من كثرة النظر إلينا. الناس ايش كثرهم ينظرون إلينا. ما الذي صنع اللعين؟ جاء بالرؤوس بأجمعها إلى المحامل حتى ينظر جميع الناس إلى جميع الرؤوس وينظرون إلى بنات رسول الله. لما شاهدت أم كلثوم ذلك نادت شمال الناس تتفرج علينا، يا عمت عين اللي يصد بالعين، لينا يخسل قال لن غايب، ولينا وراس على الرمح لينا يتفكر. بعد زينب نريد نسمع من عندك موقف ماذا جرى. قالت مرت علي بالشام ساعة زلزل جبال، صرنا بوسط حلقة أجانب كلهم أرذال، كلهم أرذال، رقبة علي وزنديب حبل ورقاب الأطفال. أقول هيولا الشاعر هكذا يقول، وأهل البيت يقولون قولوا فينا ما جرى علينا، والله مثل الغنم نمشي ورانا الناس صوبين. أيوة زينب. بعد حدثينا بما جرى. يحدثنا سهل يقول أنا جيت إلى الشام رأيت بلدة مضطردة الأنهار كثيرة الأشجار، لكن جئت فيها على غير موعد عيد، فرأيت الناس معيدة كل ينادي عيدك مبارك، فجئت أسأل ما الذي جرى. يقول شفت جماعة متجمعين سألتهم أي عيد لا نعرفه، قالوا من أنت لعلك غريب، قال بلى أنا سهل بن ساعدي الذي سمع قول رسول الله صلى الله عليه وآله ورأى شخصه، يعني ثقوا بي. قالوا يا سهل عجبا للسماء أن لا تنطبق على الأرض وللجبال أن لا تتدكدك على السهل، ما الذي جرى؟ قال الآن يؤتى برأس الحسين بن علي وبنات رسول الله. قال عجيب، يؤتى برأس الحسين والناس يفرحون، من أي باب يأتي؟ قيل من هذا الباب، وأشاروا إلى باب الساعات. أسرع سهل إلى ذلك المكان ورأى رؤوسا على رؤوس الرماح يتقدمهم رأس المولى أبي عبد الله، يقول رأيت رأسا أشبه الناس وجها برسول الله وله لحية مدورة مخلوطة بالشيب. جئت إلى امرأة على تلك الناقة، إلى فتاة، قلت لها من أنت؟ قالت أنا سكينة بنت الحسين، ألك حاجة؟ قضيت حاجتها. جئت إلى زينب، السلام عليك يا بنت رسول الله، سلم عليها وقال يلي على المطية والله حنينك ذوب زيد حزاني علي، يخسون هالبلد منتي انتي يا مسبية من شيوخ المسلمين. قالت أنا جد النبي صفوة الجبار، وابويا حيدر قاسم الجنة معا. بعد من هي أمك يا زينب؟ قالت مكسورة الأضلاع شمامة المختار، أمي وأنا زينب وأخويا حسن وحسن،
قالها الحسب والنسب هاللي تذكرينا معروف ونصح الخبر جدك نبي، لكن يا زينب وين خدر اللي يوصفونه، لكن يا زينب وين خدر اللي يوصفونه، تركبين حسرة فوق ناقة واخوتك وين، قالت لا تسألني وعاين، قالت لا تسألني وعاين روس الرماح، ذاك الخدر يا سهل عني قوى ضورة، وعمود خيمتنا حسين تزلزل وطاح، يا سهل بدار غربة يا سهل ضيعني الحسين، ويلي وما بينه فوق الناقة تصعد انفاس، لأن الرجس جاها وكل جانب نصب راس، وقبالها راس الحسين وراس عباس، قالت أنا زينب اللي يحجون عني، صار البكا والنوح فني أنا سليت المصايب ما سلني، أنا ميت عسن من صغر سني، هذه زينب ومن قبل كانت. إلهنا نقسم عليك بالحسين الوجيه وجده وأبيه وأمي وأخي والتسعة المعصومين بني، فرج عنا يا الله فرجا عاجلا، اشفي كل مريض، اقضي حاجة كل محتاج، نفس هم كل مهموم. الإخوة الحضور الكرام احفظهم فردا فردا، المؤسسون تقبل عملهم، ارحم موتاهم، ولأموات الجميع الفاتحة مع الصلوات.